Hi guys، طريقة سلطة التونة طريقة سريعة وكتير طيبة. بدنا نفرم أول شي فليفلة، بعدين بقطع فطر. هون رح جيب جاط بحط فيه التونة، وبدي أقطع على جنب بندورة، تقريبا نص راس بندورة. وهلأ بحط البندورة والفليفة والفطر فوق التونة. بزيد عليهم شوية ذرة، ملعقتين مايونيز، وبدي زيد ملعقة صويا صوص وملعقة دبس الرمان. وربع ملعقة ملح. بخلطهم كتير منيح. خلصت عندي السلطة، هلأ بدي زينها. هون عم زينها بالخس وبالبندورة. شوفوا المنظر، عن جد شي بشهي، سريعة وكتير طيبة.